ما بيعوفن هلي، جيب الشطيره هنا. يلا ابوي شيل ازرق ولا تشيل على السريع ابوي. مياو مياو يا الحبيب. ها شناي شناي. هاي حضر وجهك ابوي، افرك وجهك عدل قبل النوم. يلا ابوي هاي، يلا ابوي تبغى لا. ها اقف ولك اقف اقف. استريح ابوي استريح. هاك هاي، جيب هاي خلاك لحم، هاك على وجهك. هاي الثانية، جيب الوصلة. تعال ولك تعال. اقول لك شاب واخذته. في مال الله يا الحبيب. اقف ولك اقف. ماكو ديك من نادي دجاجة، اي شيء موجود نعمة الله. ماكو؟ ها لقينا ديك صدق كذي. تعال ولك تعال جوا لقيناك، تعال هنا. ها خيرك ايش رايك ابوي؟ انا نسر وانت ديك وانا اريد اكلك. ابوي انا كذب، انا لكن ديك على الحيط تمشي شوفه. فوق النخل فوق يابا، فوق النخل فوق. اي والله ذاك ايام راح اصمت ابو عشيرتك. تعال ولك تعال لك، هذا لوتي بسربت يخبزك خبز، هذا لازم نسوي له خطه عسكرية وحنخبزه خبز بيها اليوم، حندقه بالبطيخه. يا ابويا واحد يساعدني. هذا ايش قاعد يسوي الفرخ هذا؟ اكيد عنده طابر يسويها، لازم اروح اساعد هذا الفرخ، ما اصير لهم شارع ابد. ابوي ايش عندك تسوي هنا؟ عندك طلابه؟ وين وين وين؟ وين تريد توديها هالبطيخه؟ اعطيها للاخويا والاسباع اللي يسوون هالشغلات التعبانة. غيرك بعد ايش رايك بعد؟ تحتاج شيء بس قل، بس هالبطيخه شو تسوي بيها؟ اي والله تحتاج شخاطه. هاك هاي الشخاطه ابوي، بس دير بالك توج روحك بيها. رحم الله والديك. هاي الزعاطيط ما تصير لها شارة، لازم واحد ينتبه للزعاطيط مالته على مود ما يقعدون بمصيبة. بس انا هذا شايفه وين؟ ها اقول هذا النسر ساعدت انا مرة، تعالوا لك انتم ما تصير لكم شارة مو محترمين. انا تايب من الزعاطيط هاي وما تصير لها شارة، وبيتها من زمان. خيرك ابوي صار مخالط. ها تعال انا اريدك هنيه وانا اريد اكلك، تعال جاي لهنا خوش. خطيه هذا مريض بويه، انا تعبان ما فيدك، عندي فلاونزا المطايه، سامع بيها؟ لا ما سامع، راح اموت. خطيه يا فلاونزا المطايه. ولك هذا تو طبنا وانت ما تعرف هاي السوالف. انا من زمان عندي فلاونزا المطايه وانا كلب، قلت لك من زمان بس انت ما تقتنع. ما يصير لكم شارة، ما يصير لكم شارة ابد، من اطيح الله حظكم، من زمان ما بيكم حظ، ما توصون بشغابي حظ، ما تعطونا مجال. اقول لك انا شلون اقتنع ان انت مو ديك؟ قنعني بهاي السالفة. بسيطة ابوي، انا اقدر هسه اقنعك، تعال جاي هسه خلينا نرجع على السرع. يلا ابوي. هلا يا رمانه من هي زعلانة، هلا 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 توصلنا ابوي. هلا يا رمانه ذاك البيت ابوي، حضر روحك وليدي هسه راح ادلك على الديك، شوف ذاك البيت الاحمر. يلا ابوي ذاك وصلنا. ايه انا شايفه، وين شايف هذا البيت؟ ازرقه هسه؟ هاك ابوي هذا الغلق مالتك، خليه على الديك مالتك على ابوي خبز خمسة من هاي الزينة. اي والله في الله. بالموفقيه يا وليدي. يلا ابوي حضر روحك. هذا شنو هذا جاني؟ اقف ولك اقف، تعال جاي اقف. نجحت الخطة مالتي. ولا مبدد ابوي، ولا الطوه مالتي. ذاك صار الكلب مو الطوبه. اولادي هذا كريم مال اختفاء، ادهر روحك عدل ابوي، جيب وجهك لهنا جاي، جيب وجهك، هاك هذه، هذا خليك تختفي ابوي. ها وين رحت؟ ولادي وين رحت؟ ها وين رحت معود؟ إيه انا هنا، انا هنا، ما شفتني ابد، ما شفتني. ولك ما هو ما مبين يمي، انا ادور لك منا ومنا، وين رحت ولادي؟ معقولة؟ ها نجحت الخطة؟ تروح لازق على السريع لما. يلا انا رايح. لك هذا قد غبي ومطفي، غبي. اي والله هسه انا راح اخبزه خبز ما دام هو ما يشوفني. تعال ولك تعال يا الديك، اليوم انا على والديك، اليوم اصمت ابو عشيرتك. يلا شوفني هسه ما تشوفني. يا قال لك والله. ها هذا انا، هذا انا، ها اي والله. تعال ولك تعال العب الوالد والدك، وقف وقف ولك وقف. تعال ولك. هاك ابوي جيبه 1 2 3 4 1 2 3 4 8. مع الاسف لك ولادي، فشلتها قدام عشيرتك مال نسوره، انت نسر قندره، مع الاسف لك والله. قبل كانوا عمامك يصيدون قبل، انت على من طالع؟ انت المفروض ما يحطونك ضمن النسور، يحطونك ضمن الواويه، واي احسن. انا بعد ما اسكت لهنا وتوقف، بعد راح اتوسط هذا الديج بسطه من هاي الزينة واتوكل على الله. حاضرين احنا، جاهزين للمعركة النهائيه. يلا ابويا، مشينا. تعال جاي، اليوم راح امسك حمس وراح اكلك اليوم. ملينا من السوالف هاي، انت مطي وغبي. ليش؟ انا هسه ما مقتنع. تعال ولا خليني اقول لك هالخطه. انا تحل الحبل هذا اول شيء، وهسه راح اقول لك الخطة مالتي. يلا ابوي مشينا. اي والله جاهزين. يلا راح تبدا الخطة مالتي. تعال ولك، تعال تعال. وينك وينك؟ تعال دهاك، يلا يلا. ها ولك، تعال ولك، هاك جيبه. دهاك هذا، يلا.